سلام البنات صافا لاباس عليكم كلشي بخير. اليوم une nouvelle vidéo pour la préparation ديال تشيز كيك ديال الدار. دونك خليكم معنا تشوفوا les ingrédients. دونك فوالا هنايا غنصايبوا تشيز كيك ماشي لي طايب، تشيز كيك اللي خضر اللي كنديروه في الفريغو. دونك انا نوريكم لي ingrédients اللي غيخصنا pour هاد لو تشيز كيك. دونك فوالا دونك on aura besoin de perlier واحد، deux fromages, deux carrés de kiri. Alors un جبن، تقدروا تديروا جبن او تقدروا ديروا جبلي ديال بيرلي توجور. اي هادي ديال اولالا كلاسيك اللي كتطلع بها لا شانتي. Voilà, et on aura besoin de 5 Oreos chocolat. Donc, et aussi on a oublié, on a aussi le beurre. Le beurre pour la pâte de l'Oreo. Donc, on a Oreo غنسحقوه ونخلطوه مع le beurre. Une fois نخلطوه مع le beurre باش تجينا une pâte، ندخلوه في الفران لو طون يشد راسو واحد شويه، وديك الساعه ونليطال ونوريكم معنا لو غيست. دونك خليكم معنا pour la suite. دونك هنا فاش ذوبنا الزبده كبيناها على اوريو اللي سحقنا باش نديرو بها اون بات باش تكون بحال العجينه زعما باش تكون شاده راسها باش تكون هي لو فون اللي غادي نديرو به تشيز كيك. الا بانت لكم ما جمعاتهاش داك الزبده اللي ذوبنا كنزيدو فيها شويه ديال الحليب. دونك نجي شويه ديال الحليب باش او موان تجمع واحد شويه. دونك واحد 2 ا 3 كويير كاع ماكسيموم صافي. كنبقاو نخلطوها بحال هكا كنحركوها مزيان عاد وكنديروها في لو مول. دونك لو مول انا كندير فيه هذاك لو بابي كويسون. علاش؟ حيت اوريو فاش كي لاباط ديالو فاش كطيب اولا فاش كدار في الفريغو الا درتوها نيشان كتلصق ليا في لو فون ديال المول، وإلا لصق لك في لو فون ديال المول ما يبقاش باغي يتهز لك. الا بغيتي تقطعها وتهزها ما غيتهز، بحال غادي يجمد على داك لو مول. دونك دو بريفيرونس هكاك بابي كويسون كيجي زوين، كتقلعو كيجي غابيد وكتقطع لك لابار ابار اونتيير. دونك صافا كنشدو هذاك اللي باش كنيطاليو به وكنبركو شويه على داك العجينه ديال اوريو باش تقاد وتالينيا وتجي مزيانه. دونك فوالا دونك حنا غادي نالينيوها هنايا مزيان عاد بهذا الشيء. كيلصق شويه مي سي نورمال حيت لاباط مفزقه وفيها زبيده. دونك ندير فيها شويه ديال الميه غير شويه باش ما تلصقش. اي اون ليتال لو طون باش تولي مالينيه مزيان وعاد اون باس لا دوزيام ايتاب.
دونك هنايا جوست باش نقول لكم كنديرو في الفران في 180 درجه، كنديرو واحد 5 ا 10 مينوت كاع ماكسي ميم با 5 مينوت، غير كتشوفوا لو طون كو شد براسو. مره طلعوا عليه واخا تحلوه حيت ماشي كيكه غادي طيح لكم. كندير الفوق والتحت، كندير 180 ومره كنطلع عليه كنشوف واش شد راسو، كندير بيديا اولا تحركوا لو مول وشوفوا واش شد راسو باش او موان كتبقى شاده راسها وكتبقى مزيانه. خرجناها من الفران كتكون شاده راسها، شي كتشد راسها بعدا او موان باش كتخوي لا كريم كتبقى مزيانه. دونك دابا غندوزو لا كريم. دونك لا كريم انا اللي عنده البيتران اولا العجانه سي با غاف يخدم بها، بالعكس غتسهل عليه. اللي ما عندوش كاين لو فوي وقادي غراد اولا لو باتور اللي عنده اليد اللي كنباتيو به. دونك فوالا ناخذو هاد الفوي، غناخذو بلوتو لو مول هنا. غنحتاجو هادي حيت غادي نطربوها باش نطلعوا لا شانتي ديالنا. دونك اون اورا بيزوان دو هادي. دونك هنا اش غادي نديرو الاول هو بيرلي اولا اللي بديتو به سي با غاف، بحال المهم كلشي غيتخلط. غنديرو لو بو كامل. ensuite غناخدو بيرلي، بقيت شويه في لا ميم غام زعما باش يجي داكشي مع بعضياتو. دونك غناخدو هادوك لي جوج كيريات و السنيده. نسيت ما قلت لكمش السنيده في لونيتي سميتو في لي زانغريديون كاملين. ناخذ هذا ما نعمروش حتى الفم، دونك نعمرو النص ديالو. دونك هذا نعمرو غير النص. فوالا غندير غير النص ديالو. دونك انا فاش ميلونجا لينا بيرلي وبيرلي فروماج
وسميتو داك البيرلي تا هو بحال الجبلي. دونك غناخدو او لا لا نورمالمون هادي ال نيسيسيت نص سيترو 500 ام ال. نورمالمون انا درت 600، ديما كنفوت واحد شويه باش كتجيني مزيانه. دونك درت 600 كتجيني هي هذيك. دونك انا غنزيد بشويه بشويه، نورمالمون نكب شويه النص ديالها، ونعاود ندير الفوي ديالها ونميلونجيها. اي بالا سويت عاوتاني نبقاو نزيدو بشويه بشويه هذاك لو ريست تا تعقاد لينا وتشد راسها وتولي لينا كريم شانتيي ميلونجي مع الفرomage وتولي مزيانه وتولي كونسيستانت فريمون. دونك باش كتعرفوها بانها مزيانه وتحبسوا من الفوي ديالها، ما تبقاوش باطيوها لو طون كو تشد راسها وتولي ايبيس، تولي تري ايبيس فريمون، زعما شاده عاقده من داك الشيء الرفيع. دونك صافي. دونك انا نبقى نكب شويه بشويه، انا نكب هاد الزغيمه اللي بقات ليا في هذا باش نكملوها. صافي هي هذيك ونخليوها دور بها الشيباني، دور بها تتعقد مزيان، ونوريكم عاوتاني فاش غادي نبغيو نكبوها. هذه كتجي زوينه وسهله زعما ما دونك زعما ما تقلبيش ديري شي واحد المجهود كبير. داكشي اللي عندك في الدار كتستعمليه وقادي غرض وكتجي لذيذه لذيذه لذيذه. التكستور ديالها كي كتجي خاسره وثقيله، فريمون ثقيله. دونك انا باش ما تبقاش ليا بيضه بيضه بيضه، اسكو جو في فير غادي نزيد عليها واحد اون بيتيت كويير ديال نسكويك غير باش تبدل ليا شويه اللون. مي انا لو غو ديالها بغيتها بيضه، مبغيتش ندير فيها بارفان، ندير فيها فريز او لا اوت شوز. مي جو بريفير لا مانتونير بيضه. غندير فيها كي قلت لكم غير شويه ديال نسكويك pour donner un peu de la couleur ماشي بيضه pour casser un peu. فوالا دونك نديرو شويه، قيمت واحد معلقه ونص صغيره ديال النسكويك. دونك فوالا لا تيكستور ديال لا كريم ديالنا كي كتشوفوها كريم ثقيله. دونك غنجيبو المول ديالنا. فوالا هي هادي شدات في راسها بلوس عاد نديروها فريغو دونك كتشد راسها انكور بلوس. دونك غادي ناخذوا سباتول. دونك ناخذوا سباتول هي باش غادي نهبطوا الميلونج ديالنا في هذا لو مول هذا. دونك هذا هنايا ونيطاليوه مزيان ونديروه فريغو. وتشيز كيك ساهل مهل وكيجي ألد من ألد. راكم عارفين كو بيرلي دانون كي داير وبيرلي العادي الاتارتيني كي داير، عاد نزيدو عليهم كيري. دونك وتاد هولالا حقيقه حتى هي زوينه. سي فري كو عمري ما جربت لي زوت مارك، ولكن هولالا حتى هي عندها ما تقول في لوب تبع الله حرام. فوالا دونك هنا نخويو الميلونج ديالنا كامل. فوالا ونديرو راه الي ايبي فاش كتايطالي وكتحسوا به راه فريمون الي ايبي. وما كاينش ما كيبغيش هذا لا الصغير لا الكبير. حاولوا نيطاليوه لو ماكسيموم بوسيبل باش ياخذ لا فورم. واخا هو من بعد غادي نديرو فيه لا بودغ دو كاكاو، غادي نيطاليو غادي ندردروها بحال التيراميسو ونديرو اون فريز ولا نشوفوا ديك الساعه باش اون با لو ديكور. فوالا نحاولوا نزحوه شويه باش يتالينياو. فوالا il est très épais. Voilà. Et voilà.
دابا غنديروه في فريغو بوندون اون نوي. انا كنديرو اون نوي اللي شوفوا نتوما على حسب هذا، مي انا اون نوي كيجيني مزيان. وفاش بغيو تقدموه اون فوا تعرفوا راسكم كو صافي غتحطوه واحد 2 3 مينوت، خرجوه من فريغو باش ترتاح شويه، باش يكون حتى فاسيل في لاكوب. وهاد لو بابي كويسون درناه حيت لا ماجوريتي ديال لو فون ديال اوريو كيلصق في لو مول. فاش كيجمد سي تري ديفيسيل باش تقدري تقلعيه. دونك اون فوا كتبغي تقلعيه كيخسر وكيترون. دونك انا جو بريفير ندير بابي كويسون باش يجيني ساهل باش نحيد داك اوريو التحتاني. دونك فوالا انا غنديرو التشيز كيك ديالنا في الفريغو، وفاش نبغيو نوجدو نحطو غنوريه لكم. اي فوالا النتيجه النهائيه ديال التشيز كيك ديالنا. تقدروا تذوقوه باش ما بغيتو. انا شديت غير داك اوريو، هرستو طريفات بحال هكا ودردرتو من الفوق. دونك نتمنى كو هاد لا غوسيت ديالنا عجبتكم. نوبليي با دو فوز ابوني، دو لايكي، دو بارطاجي، و ا تري بيانتو ان شاء الله. وما تنساوش تدعمونا. تهلاو فراسكم، صحه والراحه.